السلام عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على رسول الله وخليوا اثر طيب في les commentaires. اليوم وش راكم تشوفوا في الفيديو؟ ماكمش تشوفوا في الطاقة الايجابية والرغاوي؟ الله الله، واي وحده راهي قاعدة ومديقوتيه وعيات تنوض، اليوم تنوضي وتجبدي هذوك الزرابه وتغسليهم. مادام الحال راهو سخون راح يشيحوا ليه ليه، ماهمش راح يطولوا خلاص. انا هنا تعاونت مع مرت سلفي، المهم هي غسلت تاعها وانا غسلت تاوعي، خرجوا ما شاء الله. وشوفوا يكذب عليك اللي يقول لك ديهم ال lavage، ما كانش منها، لانه ما كانش قد الغسيل تاع اليد، يخرجوا يشعلوا شعيل. انا سييت غسلت في lavage بصح ما كان والو يا البنات، يقعدوا هكاك ب les taches، بصح كي تحكيهم بيدك وبالشيتا راح يجيو يشعلوا شعيل. قلت لكم اليوم يوم رغاوي. رحت ل chambre تي ثاني رغونتها، غسلتها تيق. المهم خرجت تشعل. surtout يا البنات البلاصة اللي ترقدوا فيها حاولوا تبدلوا الفراش، تبدلوا الغلاف تاع المخاد، وما تخليوهمش يطولوا بزاف لانه راح تكون طاقة سلبية في الدار. وما تقوليش سخون الحال، حاولي تحلي التيق ولو كان 10 دقائق، 15 دقيقة، تدخل شوي الشمس، يدخل شوي الهواء، تنحاش في ديك الطاقة السلبية من la chambre تاعك. ماشي غير la chambre، الدار كامل. وحكي ولي على الراحة بعد ما كملت التسياق وحليت هذيك الطاقة، ريحه الصانيبو وزيدوا لها ريحه التراب. واش نقول لكم، كاين ناس ما يفرحوش بهذه التفاصيل الصغيرة، انا يفرحوني. انا كي ننظف داري نفرح، كي تصب النو نفرح، كي الريح يهز الكله نفرح. شكون كيما انا يا البنات يفرحوني هاد التفاصيل الصغيرة؟ قولوا لي اذا كاينه وحده تشبه لي. نزيدكم حاجة، انا كائن خريفي شتوي بامتياز، نشتي هذه الاجواء المظلمة المغيمه. وشكون راهي مع التربية كي حالتي وخلات ال coiffeuse تاعها هكا، لا مكياج لا ريحه لا والو، كلشي طلعته في السما، لانه راني نربي يا البنات وعندي الفصعون الصغير اللي يفزد عليا كلش. احم وحلفت لا نطيب العشاء اليوم. وش نقول لكم، يديا نصلوا من الزربيه ومن التسياق، رحنا تعشينا لبرا. وهذا اللي كاينه عنده هذه المرة ما شاء الله ماكلته عسل. زدت رحت له للخطره الثانية، هنا ماكلته كانت ما شاء الله لي في الفيديو. زدت رحت له المرة الثانية يا البنات كارثة، صدقوني حاشا رزق ربي، ما فهمتش بدل الخدامة ولا ما فهمتش. صدقوني هذاك الطاكوس فارغ معمر بطاطا موش بنين. صدقوني عيينا ناكلو عنده، ما يبانش هذا هو اللي كلينا عنده هذه المرة. كي راه عنده الزوج قال له ماكلتك ماشي كيما تاع الخطرة اللي فاتت، قال له اسكالوب غالي على بها ما درت لكمش. من فما قلت له نولي نطيب في الدار الا للضرورة القصوى، تكوني بعيدة على دارك ولا حاجة كيما هكا تتحتم عليك تاكلي. اما يا اختي كي نكون تعبانة frites omelette وانا فريتها. ولهنا جاوني خواتاتي وحبيت ندير لهم نديروا سهره كيف كيف. درت الفوشار، واول مرة ندير الفوشار. واش دارت اختكم؟ جابت cocotte inox ودرت فيها هذاك الفوشار وزدت قفلت عليها بالمقفل تاعها. واش نقولكم، تفحم هذاك الفوشار تفحم، وما فقدتش الامل. اكيد زدت جبت برما درت فيها كاس maïs، فيها 6 مغارف زيت، هذا ما كان، ما درتش السكر، وخليتها على نار هادية نقصولو برك وخليته يبدا يطرطق كيما راكم تشوفوا، جا ما شاء الله. كي عاودتو باش ارتحت ورقدت مهنية. الهدف من الفيديو هذا انه ما تفشلوش البنات، اي حاجة ما صلحتلكش عاودي ديريها، ديري تحدي. انا قدان حاجة كانت ما تصلحليش ونعاود نديرها ونعاود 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 حتى تنجح لي وتجي روعه. الفوشار هذا خيرت نديرو بالشوكولا، جاي هايل خير من تاع السكر. تبعوا معايا la vidéo. كنت درت ثاني la soupe. La soupe هذه بزاف سهلة، بطاطا صدر الدجاج ولا cuisses مع البصله، نفس كمية البطاطا نفس كمية البصله، وديروا معها الزبدة وفلفل كحل وملح، هذا مكان. ديروا الماء وكي طيب ميكسي وكلش راح تجيب بزاف بزاف بنينه، والفرماج اكيد. هنا الفوشار تاعي درت له شوكولا كيما راكم تشوفوا، وزدت درتو في فريجيدار. قبل ما تنشف هذيك الشوكولا ديروا فوقو السكر glace ثاني باش يجيكم حلو ما يجيش صامت، واللي ما يحبش الحلاوة يقدر يكتفي بالشيكولا، هذا مكان. جربوه لولادكم، الولاد يموتوا عليه، اغلبية الولاد يموتوا على الفوشار. سيوه لولادكم. وقولوا لي في les commentaires، راح يجي ما شاء الله. لهنا درت لهم بيتزا رافقتها مع هذيك la soupe، جات ما شاء الله عسل. المهم حاولوا ديروا هاد اللمات مع الخواتات، تلموا مع كل خطره، تلموا عند وحده وديروا هكا شوي اجواء. انا malgré درت حاجة بسيطة بصح اللمة ذيك حلوة عسل. خرجنا شوي نتمشاو في الليل، كلينا la crème وروحنا لهذاك الفوشار مع فيلم. الله الله، واش نقول لكم، جربوها يا البنات، لموا بعضاكم، حبوا بعضاكم. والفوشار جاي يهبل، سيو يا البنات، والله جا روعة، انا عجبني خير من تاع السكر صراحة. وشي هو السر يا البنات في الشيخة اللي تجي على 1 والساعتين تاع الليل؟ تجي واحد الشيخة واحد الضحك في الوقت هذه. ربي يدوم اللمة ان شاء الله، وربي يخلينا العزاز على قلوبنا يا ربي. وبما انه الجاج راهو طالع، profitez وكلوا السردين والحوت، بزاف بزاف مليح، surtout اللي عندهم الغدة. المهم يا البنات، داويتو مليح ودرت حبة فوق حبة ودرت داخلهم هذوك les épices والدواوات. انا ندير فلفل اسود، دواوات تاع الحوت، درت شوي ملح، طماطم مصبرة، شوية عكري، شوية زيت، خلطوهم وديروهم بين الحوتة والحوتة ورمدوهم في الفرينة وقليهم، راح يجيهم ما شاء الله. مهم احنا لحقنا نهاية الفيديو، ما تنساوش اشتراك في القناة و j'aime و commentaire مليح كيما نتوما. نخليكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم في فيديو قادم ان شاء الله.